أمسية سعيدة وتحياتنا لكل الحضور. أحلى وأجمل تحية حب واعتزاز نهديها لأحلى عريسين، نتمنى لهم حياة زوجية سعيدة إن شاء الله يا رب. دعوة من أخوي العزيز الغالي ضياء العقيدي أبو يوسف، وبمناسبة زواج الأخ العزيز سلوان الأحمد الجبوري وفي قرية تل الذهب، تسر فرقة نجوم محافظة نينوى أن تحيي لكم هذا الحفل الساهر. عزيزي المستمع الكريم، اطلب النسخة الأصلية لهذا الحفل الساهر من مكتب وتسجيلات الوسام، مكتب وتسجيلات الوسام الكائن موصل وادي حجر الشارع العام، إدارة أخوي العزيز وسام البدراني. تقبلوا تحيات أخوكم الفنان سعيد الحسون أبو صباح، وأخوكم الفنان أبو ضياء عبد الجبوري، وبصحبة عازف الأورجنات الأخ العزيز عطاف. تحية حب واعتزاز أهديها لأخوي العزيز الذي دعانا في هذه الحفلة، الأخ العزيز ضياء أبو يوسف العقيدي. ومية هلا بالحضور وعاش شو. تحية حب واعتزاز لأخوي العزيز مختار الغرية اسماعيل الملاح، مية هلا بيا ورد. أميري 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 أمير الحسن بالسنتة، أمير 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 ضياء أبو يوسف خويا. اسمع يا أبو يوسف. أمير الحسين الحسين بالسنتة، أميري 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 وش ما رديت على طرفك، اشما اشما ما يا ابو يوسف اشما ما رديت، اشما رديت على طرفك امير، يريد اغني لك طار العيون اماك، اريد اريد ضياء العقيد اخوي، اريد اغني لك طار العيون اماك. انا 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 ما انا ابوي اريد اغني لماك، ارد اغني لك طار العيون يا كميري، اميري عذب مثلك وبين برايا ما يا ما الشجيع، يا ويل يا ويل يا ويل يا ويل، اوف يا العقيدي لك يعبر ونين قلب اخويا. اسمعني يا العقيد يا ابو يوسف، اسمعني، اسمعوني يا اهل تل الذهب، اسمعوني. هذا بيت للاخت نجاة. نجاة نجاة اسمك فخر، نجاة نجاة اسمك فخر، واحنا انت نوم شبيه، انت نوم شبيه. هلا هلا. نجاة نجاة اسمك فخر، واحنا انت نوم شبيه بيه، وتستاهلين القول، القول ما هي خفيه. هلا هلا. اهلك اهلك للطيبات، اهلك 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 للطيبات، ما يحوج التنبيه، ما يحوج التنبيه. ذولا ذولا خلايف جبر يا عبد الجبور يا ابو سيف العقيدي. والله والنعم. ذولا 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 خلايف جبر، ونعمل عمومية، ونعمل عمومية يا ويل يا ويل. بدل عقيدي بدل عقيدي بدل عقيدي، سعيد خيانا خل عقيدي يا يا يابا. اسمع يا العقيدي اسمع. يا عميانا يمانا نخل عقيدي، زيح عنا الضيم دخيل الله. ابعد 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 ابو يوسف خي وانا كان خلع عقيدي. ابد ترى ابو يوسف يقول يا جمهوري هادي يا يما يولي. وين اهل تل الذهب؟ وين مش ماكو. اوف يا ابو عجل بالنار هادي من تلج عدل يا عيوني. ابعد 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 بالنار هادي. يا واجف يا واجف يا واجف يا واجف، اقعد يا واجف يا ولا عيني يا ولا عيني يا اوف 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 اوف. يا العقيد بالله عجل وقول اقعد يا واجف، ترى بيدك مرتك لا يا اوف يا ويلي. هلا هلا. وسام البدراني هين هين هين، اقعد يا واجف يا ويلي يا ويلي. اي نعم يستاهل ابو عبد يوصل الرسائل. شايف حزين يا يما، يا ابو سيف يا ابو ترى عالراس شاجف يا ابو يوسف يا ابو يا ابو والله عالراس شاجف شلاب ابو تاجات هذا لي شويلي. الله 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 لا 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 يا ابن الملاح يا ابا يا ابو عالراس شاجف يا ويلي. اسمع اسمع بؤه يا بؤه، رأيت الولد انا فدوه لك. لا ابو لا ما ابو اجلا نزل اليران لا ما ابو يا يابا. ابعد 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 ابو يوسف يقول اجلا نزل اليران لا ما ابو يا حمل الجار لهلول لما ابو. وجودي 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 العقيد عامد لتلف وجودي عامد. والعين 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 العامد لتلف وجودي يا يابا. اف يا ابو عجل ابو يوسف يقول عامد لتلف وجودي لا لا ما ابوه يا ابو وباريهم على ياسور. والله يا ابو يوسف المفروض هسه انت جاي. يا ابو يوسف خي يقول الهظل بالاسود علي اشتري منه هذا لي يا شوالي. يا يما يا يما يا يما يا حزينه يما ظل بالاسود. والعد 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 ابو عبد خيلعه وحزين وعاد يا ابا. اهل المروة ترى نعا وحزين وعد مو جامن بدلالي في ويلي. انا نقول قول اسمعين الملاح على مير يا ابو نعا وحزين وعواد.